ملك الملوك ملك الملوك إلى جنابك أفزعوا ملك الملوك إلى جنابك أفزعوا إذ ليس لي إلا بجودك مطمع يا حي ما في الحي غيرك مرجع يا من يرى ما في الضمير ويسمع يا حي ما في الحي غيرك مرجع يا من يرى يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرجى للشدائد كلها يا من يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا من خزائن رزقه في قولكم يا من خزائن رزقه في قولكم أمن أمن فإن الخير عندك أجمع ما لي سوى فقري إليك وسيلة ما لي سوى فقري إليك وسيلة في الافتقار إليك فقري أرفع ما لي سوى القرع لبابك حيلة ما لي سوى القرع لبابك حيلة فلئن طردتني فأي باب أقرع حاشا لجودك أن تقنط عاصيا حاشا لجودك أن تقنط عاصيا فالفضل أجزل والمواهب أوسع يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم إن كان لا يرجوك إلا محسن إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يدعو ويرجو
تتضرعان أدعوك ربي كما أمرت تضرعا فإذا رددت يدي فمن الذي يرحم مالي إليك وسيلة إلا الرجاء ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم إني مسلم أصبحت ضيف الله في دار الرضا أصبحت ضيف الله في دار الرضا وعلى الكريم ضيافة الضيفان تعفو الملوك عن النزيل بساحهم تعفو الملوك عن النزيل بساحهم كيف النزول بساحة الرحمن يا من إذا وقف المسيء ببابه يا من إذا وقف المسيء ببابه سترى القبيح وجاد بالإحسان وأنا المسيء وقد عصيتك سيدي تعفو وأنا المسيء وقد عصيتك سيدي تعفو وتصبح للعبيد الجاني لم تنتقصني حين إساءتي لم تنتقصني حين إساءتي بل زدتني بل زدتني وكأن إساءتي إحساني نوح الحمام على الغصون شجاني نوح الحمام على الغصون شجاني ورأى العذو لصبابتي فبكاني نوح الحمام على الغصون شجاني ورأى العذو لصبابتي فبكاني إن الحمام ينوح من ألم النوى إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان أنا إن بكيت فلن ألام على البكاء أنا إن بكيت
فلن ألام على البكاء فلطالما استغرقت في العصيان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أعصيك تسترني، أعصيك تسترني أنساك تذكرني، أعصيك تسترني أنساك تذكرني، فكيف أنساك يا من لست تنساني.